عايشه في السعوديه، هكا كيديروا راه حلال وكي ما عرفتش، ما فهمتش الصراحة الكلمة الاخرانية. ما بغيتش نصدمك، ما بغيتش نصدمك، ولكن راه حرام. دابا واش انا صعيب عليا نمشي ندير تشقير الحجباني ب oxy هنايا كاملو وتقاد لي la forme ديال الحجباني ويكونوا زويونين، ولهنا عاوتاني حتى هو؟ لا، ما صعيبش عليا. ولكن للاسف الشديد فاش سولت راجلي باش نوض عاوتاني يعايروني، يقول لي واش راجلك ما قالش لك تيك توك حرام؟ وشكون اللي قال لك انت راجلي راضي على تيك توك؟ ما راضيش على تيك توك، ولكن على الاقل كيجيني بالنصح، كيفرضش عليا. شكون اللي قال لك انا غنبقى في تيك توك؟ شكون اللي قال لك انا ما غنحيدش تيك توك؟ ولكن كيف ما قلت لكم كيجيني بالنصح، ما كيفرضش عليا. انا قبل ما ندير التشقير عيطت له وسولته واستفسرت منه، حيت انا ماشي اهل باش نفتي في الدين. هو تبارك الله عليه قاري الدين، قال لك صبغ الحواجب en général حرام، يعني اللي تيشقروا حجبانهم من التحت راه حرام. ماشي علاش ما شقرتهمش. وسولته واش لا عمرت حجباني ب crayon حتى هو حرام؟ قال لي حرام، ولكن باقي كنعمر حجباني، حيت راه قلت لكم كنحاول نحسن من راسي شوية بشويه. مثلا ما بقيتش كنتف حجباني، الحمد لله. ما درتش لهم تشقير حيت حرام، ولكن باقي تنعمر. انا ما معصوماش من الخطا، وانا ما تنفتيش في الدين، ولا ما تنقولش لكم راه مقطع ولا جنة وما جنه، ما تنقولش هادشي. ولكن على الاقل اي حاجة كنحاول نبدلها في راسي راه كنشاركها معاكم. هادشي اللي كاين. انا فاش كناخذ اي معلومة جديدة ولا فاش كنتعلم اي حاجة جديدة في الدين راه كنجي كنشاركها معاك. فكاينين البعض اللي ما كيتقبلوش، يقولوا واش انت راجلك ما قالش لك هذه حرام؟ ما قالش لك تيك توك حرام؟ قال لك هذه حرام؟ شكون اللي قال لكم ما قالش لي؟ وكيتبرى مني بالنهار وبالليل، ولكن تيجيني بالنصح ماشي بزز. بحال حجابي بالنصح، بحال النقاب. انا ما عمرني ما توقعت انه غنفكر شي نهار نتنقب. قنعني اختي، قنعني بالنقاب. تبرجوا تبرج الجاهلية الاولى. الجاهلية الاولى ما كانوش كيلبسوا الجين، كانوا كيلبسوا الجلباب، كان كيبان وجههم. صحابيات رضوان الله عليهم كانوا متنقبات، فانا بغيت نقتدي وبغيت نمشي في الطريق ديال الصحابيات رضي الله عنهن. بغيت نتنقب ان شاء الله. الله يهديني، الله يكمل عليا يا ربي، يا ربي ما تديني الا وانت راض عني، لا انا ولا بنات المسلمين. انا ما تنفرضش عليك، انا ما تنبزش عليك اختي، انا ما كنتش كنفرض عليك رايي. راه c'est normal انني ما غاديش نعجب كلشي. وانتم الدين اللي قال لك الرسول عليه الصلاة والسلام اليوم اتممت لكم دينكم، يعني الرسول عليه الصلاة والسلام مشى حتى كمل لنا ديننا كامل. باقي الدين تيزيدوا فيه اضافات وباقي الدين كيتناقشوا فيه، وما بتناقشوش فيه. انا البنات والاخوات اللي كيشقروا حجبانهم باش يعطيو العيب راه داخلين في الحديث ديال المغايرات لخلق الله، يعني داخلين في اللعن. ماشي انا اللي كنقول هادشي، الدين ديالنا اللي تيقول هادشي. وتفضلي لي في التعليق واش راجلك ما قالش لك هذه حرام؟ ربيت مناعات اختي، ماشي غير مناعه. يلا دوزي بخير. خلعتك فيديو عاوتاني باش تعايريني، وفاش تباني لك كثرتي عاوتاني غادي نسد التعليق ونخليك عاوتاني كتحيري ليا بوحدك. ديري التشقير، انا عايشه. غيموتوا.